السلام عليكم الفلاحه، كي دايرين؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كنبارطاجيو معكم المرحلة اللي وصلنا لها دابا. احنا البطون تبارك الله كله عامر، كله طالق، كله ورا، تبارك الله عام مزيان. حنا راه كنعاودو الحديد هذا النهار. بالنسبة لل fourrière كنعاودو ال bore والزنك. من هنا يومين ان شاء الله غادي نعاودو les jarques. ها انتم كما كتشوفوا القضية ان شاء الله على ما يرام. بالنسبة للناس اللي كتصيفط لي في les commentaires وما ال commentaire عفوا وما كنجاوبهمش، سمحوا لي، غير كنكون مشغول شي شويه. OK، دابا المستقبل ان شاء الله شنو غنديرو؟ غادي نعطيو les jarques وغادي نعطيو بالنسبة للناس اللي بغات الجوده، اللي كتقلب على الجوده، خاصها دوز برومالا. برومالا كلشي كيعرفو، معروف للناس اللي بغات الجوده. كيجبد الحبه، كيزيد في ال calibre وكيعاون في ال fixation د النواره وكيحارب الحروشيه. بالنسبة للناس اللي عندهم الحروشيه، سمحوا لي، بالنسبة للناس اللي كتكون عندهم الحروشيه، برومالا كيقاد الحروشيه ما كتبقاش. هو كيدار من 3 حتى ل4 المرات حتى ل5، انت واللي بغيتي. معظم الفلاحة كيديروا 3، وحتى 3 كيديروا نتيجة مزيانه، الحكم هو غالي شي شويه. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف. عندنا واحد المكالمة غنضطروا نقطع الاتصال معكم. اذا هذا هو ال plan، تبارك الله عليكم ونتمناو كلشي عام زين.